الكحة ده الموسم بتاعها. الطفل من دول يبدأ يكح كحة شديدة جدا، تروح مامته واخداه موديه للدكتور يكتب له روشتة عظيمة جدا، الولد ينتظم عليها ويخلصها، وبعد ما الأعراض تختفي ولكن بتفضل الكحة مستمرة. ساعات بتبقى كحة ناشفة جدا، وساعات كحة بيصاحبها مخاط أحيانا. فموضوع الكحه ده سخيف جدا، ومن اكتر الناس اللي بتتعرض ليها الفتره دي، وبنخاف عليهم قوي لان هم كمان عندهم مدارس هم الاطفال. تعالوا نعرف ايه مشاكل الكحه في الفتره دي مع ضيفي اللي مشرفني ومنورني النهارده، الدكتور مصطفى حامد، استشاري امراض الصدر والبطنه، وكمان المستشار الطبي لشركه AMD. نهار يا دكتور. ندى، اخبارك ايه؟ عامل ايه؟ انا حاسس الموضوع ده فعلا مهم جدا ومسبب ارق كبير جدا جدا في خلال الاسر المصريه او في الاسر المصريه عموما. كحه، لازم احنا نبقى عارفين ان الكحه دي عباره عن 3 انواع. في سعال، وفي كحه بتبقى ناشفه بنقول عليها، او بمعنى صح كحه في مخاط عايز يخرج ومش راضي يخرج فبديله وبيعمل مزيل. هنا بقى تعوير في الزور، طبعا اكيد قصص. بيعمل جروح طبعا معانا. وفي كحه محتاجه طارد للبلغم. يعني بمعنى صح في 3 انواع من ادويه الكحه دايما في اي صيدليه. ضد السعال، منظم للبلغم يبدا يخرج البلغم بصوره منتظمه، وفي طارد للبلغم ومذيب ليه. طيب، لازم نبقى عارفين ان في خلال الاصابه بالفيروس الجديد بتاعنا اللي هو احنا بنقول عليه جديد عشان هو متحول بصوره جديده، لكن هو قديم. ان انا اتفقنا ان الجهاز المناعي هو رقم 1 عندي في القصه دي كلها. طيب، انا توجهت للطبيب وخدت العلاج، وبالفعل كل الاعراض الحاده راحت عند الطفل او الشخص البالغ، وجيت رحت الاستشاره بتاعتي وكل حاجه، ولكن هتتفضل معايا الكحه. طب انا هتصرف ازاي في القصه اللي زي دي؟ وهل الكلوسيز زي ما هو فادني في رفع الجهاز المناعي بتاعي، هل هيفيدني في الكحه؟ عشان نرد على سؤال زي كده دايما بنرد بابحاث او استادي. لما نيجي نقول ان في استادي حصلت، ان انا جبت اطفال عندهم سعال، كان ساعتها حاجه و90 طفل عنده سعال، وجبت 101 طفل عنده التهابات على الجهاز التنفسي، وجبت 124 طفل بالظبط بنفس الاعداد اللي بقولها لك صحي، ما فيهوش مشكله فيهم. فرحنا قلنا عايزين نشوف معدلات فيتامين دي اللي هو احد المكونات الرئيسيه من الكلوسيز. لقينا ان الاطفال اللي عندهم سعال، كحه شديده كتيره متكرره ورا بعض، والاطفال اللي عندهم التهابات في الجهاز التنفسي السفلي، لقينا ان عندهم فيتامين دي بنسبه 11.9 نانو جرام. طيب، الطبيعي كام؟ 31.5 نانو جرام. اوف. طبعا هو عنده نسبه قليله جدا. طيب، والصحي، الاطفال الصحيين لا، نسبه الفيتامين دي عندهم كويسه. طيب، عملنا ايه في نسبه الاطفال اللي عندهم سعال واللي عندهم التهابات؟ بدانا ندي ليهم عباره عن جرعات منتظمه من فيتامين د. طب ايه لازمته؟ ليه ما اديتش جرعه كامله من فيتامين د؟ يعني في ناس بتدي جرعه مره واحده. لا، ده مش صح. الكلوسيز احنا بيديك فيتامين د جرعه يوميه، في حين ان في ادويه معالجه بتدي بال50,000 وحده وال10,000 وحده وال100,000 وحده، لكن ده مش هيناسب القصه دي. ليه بقى؟ مبدئيا انا لما بدي جرعات منتظمه وببدا اعلي فيتامين د عندي، فانا بقلل نسبه الالتهابات اللي في الجهاز التنفسي، ده رقم 1. بقلل السعال، وده نقطه مهمه جدا جدا بالنسبه لي، بهدي نسبه السعال عندي. ده غير اني انا لو اديت الجرعه اللي بنسميها جرعه علاجيه مره واحده بدون استشاره الطبيب، للاسف المريض بيتوقف عنده تصنيع فيتامين د لفتره. اوكي. بقى اصبح عندي في مشكله في التصنيع نفسه بتاع فيتامين د. يعني لو المريض خد جرعه غلط في اي سن من الاعمار، كبير صغير، لو خد جرعه غلط من فيتامين د، جرعه عاليه بنسميها من الجرعه العاليه. عشان كده انا دايما بوضح في نقطه الفرق بين الكلوسيز كجرعه وقائيه وبين جرعات علاجيه. الجرعات العلاجيه دي لابد من طبيب اللي يديها، لانه عارف بيدي ازاي ويسحب ازاي تدريجي. اوكي. لكن جرعه الكلوسيز اقدر اخدها وانا مطمن. ليه؟ لان انا بقول الكبسوله فيها 500 وحده دوليه، وانا جسمي على حسب سني مثلا محتاج وليكن من سنه ل 8 سنين 500 وحده دوليه. طب فوق 8 سنين لحد وليكن 30 او 40 سنه، لا، انا محتاج من حوالي من 850 ل 1000 وحده دوليه. طب لو كنت مريض زي مريض سكر او ضغط او قلب،
لا انا محتاج بتوصل ل 1000 ونص وحده دوليه. يعني في فرق ما بين دوز علاجيه او جرعه علاجيه وجرعه وقائيه. مظبوط، صح كده؟ مظبوط. ففي شخص ثاني يرد عليا يقول لي خلاص طب انا هاخد فيتامين د. طب اصبر عليا شويه، ما انت عندك الاوميجا 3 هتساهمني في علاج حالتك برضه. ازاي الكلام ده؟ احنا قلنا الاوميجا 3 ليها فوائد كتيره جدا. احد المكونات الرئيسيه للكولوسيز ان انا بتديني طاقه وحيويه ونشاط، ده رقم واحد. رقم اتنين ان هي بتقلل لي الدهون الضاره في جسمي، مفيش مشكله. رقم ثلاثة بتعلي جهاز المناعه، مفيش مشكله. طب ايه هتفيدني ايه في الكحه؟ هتفيدني انها بتقلل الالتهابات وبتزود معدل الجهاز التنفسي عندي. التنفس نفسه بيبقى في شخص يقول لك انا حاسس صدري مكتوم، انا حاسس. كل ده برضو الاوميجا 3. ده غير ان هي بتستخدم كانتي بايريتك خافض حراره، اي نعم مش بدرجه كبيره، ولكن مع البارستامول تجيب نتيجه هايله جدا معايا. عشان كده في استخدامي للكولوسيز ما بينحصرش فقط لا غير في فتره العدوى او ما بعد العدوى او ما قبل العدوى، لا انا عايز قبل ووسط وبعد. قبل هتفيدني انها هترفع الجهاز المناعي، هترفع مناعه الجهاز التنفسي، هتمنع طب واثناء العدوى هتقلل الالتهابات عندي، مش هيقدر المريض. بصي الفيروس الجديد في حركه بسميها اذكى من الكورونا بكتير. تيجي الاصابه فيها اعراض حاده بالظبط، بيبقى عندنا ارتفاع شديد درجه حراره، برد، رشح، مش عارف ايه، بيبدا الشخص يقعد يومين ثلاثه ويبدا الاعراض دي كلها تبدا تنزل تاني تدريجي. تفتكر الام او يفتكر الشخص انه خف. اختفاء الاعراض مش معناه ان احنا خلاص تعافينا، لا طبعا. ولكن الفيروس بيشتغل على منطقه القصيبات الهوائيه اللي هي الصغيره، وده اللي بيخليه يختلف عن كورونا. ممتاز. اوكي. الكورونا انا دايسه فيك خلاص، يعني بمعنى صح لو بدات تتحسن خلاص انا اوريدي ماشي كويس، الدنيا كويسه معايا. لكن ده بيبقى عامل زي بلاتو فيز طالع، يبقى انا ما ينفعش، يبقى ده بعتبره نقطه من نقط الذكاء لي. فعشان كده انا لما بقول استمر على الكولوسيز فانا بامن نفسي حتى لو في التهابات هتبدا تحصل في جسمي، لا انا بقلل الالتهابات بجانب الادويه اللي ممكن يكون الدكتور ممشيني عليها. طيب عايز اعرف حاجه، الجرعه الوقائيه من كولوسيز اكيد ممكن احتاج جرعه وقائيه مكثفه، بمعنى ان الجرعه اللي هياخدها الطفل من كولوسيز تختلف عن الجرعه اللي هياخدها المسن مثلا او صاحب الامراض المزمنه. الجرعات بتبقى من كولوسيز عامله ازاي؟ طيب بناء على المرحله العمريه بتتحدد الجرعه. يعني انا بقول لما بقول من سن سنه لحد 8 سنين الى مرحله دخول المدارس بنقول كبسوله واحده في اليوم. والكبسوله دي احنا زي ما اتفقنا انها جيلاتينيه رخوه، بفضيها على اي حاجه بيحبها، اكل شرب زبادي، اي حاجه بيحبها الطفل يقدر احطها عليه. طيب فوق 8 سنين لحد سن 40 او 50 سنه بديله كبسولتين في اليوم. طب لو عندي 50 سنه فما فوق وعندي مرض مزمن، لا انا تاخد 3 كبسولات في اليوم، وبالذات لو كان في حاله مرضيه، في كحه او داخل على برد او الكلام ده كله، او لو كان عندي عدم انتظام في نسبه السكر في الدم او ضغط الدم، او بحس ان انا ممكن باكل اكل للاسف فيه زيوت كتيره، فانا محتاج ساعتها الاوميجا 3 الموجوده في الكولوسيز عشان تقدر تنزل لي الدهون دي وبرضه تظبط لي ضغط الدم، ودي نقطه مهمه قوي. طيب الاطفال بشكل عام شويه بيبقى، بالذات لو بتكلم عن طفل مثلا عنده 5-6 سنين او الاطفال اللي احنا فتحنا بيهم موضوع الفقره النهارده اللي على طول بيكحوا، عود ازاي طفل ياخد كبسوله؟ يعني ما هو برضو الطفل عشان يبلع الكبسوله ده احيانا مع بعض الاطفال وبعض الحالات بيبقى غلس، فحلتوا الموضوع ده ازاي؟ الكبسوله زي ما اتفقنا زمان كانت يمكن كبسوله كانت صلبه شويه والكلام ده كله، وكانت كبسوله كبيره. دلوقتي ايه ام دي نجحت، ريحتها وحشه. ايه ام دي نجحت ان تخلي الكبسوله صغيره جدا، بحيث ان حتى لما تيجي تتفضل كبسوله بعمل لها سكويز، هو كل اللي فيها نقطتين. فبالتالي بالنسبه لي انا اهم حاجه انك انت تنجح انك تدي للطفل حاجه من غير ما يحس بيها او من غير ما يشعر بيها، فبالتالي يبقى انا وصلت للشيف جول بتاعي ان انا وديت له حاجه من غير ما يحس بيها، وبرضه خد الفايده الغذائيه منها او المكمل الغذائي منها. لا بس في حاجه كمان، يعني خلينا كده نشوف شكل الكبسوله عامل ازاي، ممكن تعرضوا لنا كده؟ انتوا واخدين بالكم يا جماعه؟ هي يعني شفافه كده، واضح ان هي جيلاتين، يعني بتتزحلق على طول. مظبوط. ده يعني كمان في 8 سنين بيعرف يبلعها بسهوله. يعني مش هتقف في طفل في زور الطفل مثلا او حاجه، هي مجرد ما حصل انها زي ما بيقولوا كده، حصل انها اختلطت بالميه. بالميه خلاص هي بقت ايه، بقت سهله انها تتبلع بسهوله. اوكي.
برضو يا جماعه دي حاجه لطيفه يعني تميزت فيها شركه اي ام دي، لان فعلا زي ما الدكتور بيقول الفيتامينز كتير قوي. بص تلاقي حجم الحبايه كبير جدا وبلعها رخم. انا كنت باخد الفيتامينز دي كانت بتقف لي بالعرض كده في زوري. مظبوط. كانت بتبقى سخيفه جدا. لا بصي انا هقول لك حاجه، المكمل الغذائي عموما اهم حاجه الاستمراريه عليه. ولكن مش كل المكملات الغذائيه، مش كل الفيتامينز، لكن انا اقدر اخد حاجه استمر عليها بتفيد جميع الاعمار. ودي اهم حاجه، لاني انا عندي مشكله. انت نسيت، انت جبت الفيتامين بتاعي انا كمثلا كولي كوالد او ام، غير الفيتامين بتاع الابن الصغير، غير الفيتامين بتاع الجد او الجده. لا، طب انا لما اجمع كل دول مع اختلاف الجرعه يبقى انا قدرت حتى ما شتتش نفسي. صح. وفي نفس التوقيت فيتامين أ ودال والاوميجا 3 من الفيتامينات المهمه جدا، وللاسف محتاجه مصدر خارجي عشان ازودها بيه. وما زحمتش المعده ولا دخلت في مشاكل قرحه بالتابلتس الكتير اللي ممكن اكون باخدها يوميا. ممتاز. فبالتالي انا قدرت انجح في القصه دي كويس قوي، ان انا ما حسستش نفسي ان في لود عليا من حاجه معينه او انا نسيت. غير ان كبسوله الكورسيز بقدر اخدها في اي وقت، قبل الاكل بعد الاكل. انا افتكرتها الصبح، افتكرتها بالليل، مش فارقه معايا القصه دي خالص. دكتور مصطفى شرفتنا ونورتنا، مفيش ختام احلى من كده. خلينا ننوه ان كلوسيز متاح في جميع الصيدليات المصريه، وكمان حاصل على تصريح من وزاره الصحه. لحد هنا نقدر نقول لكم بمنتهى الاريحيه باي باي يا زبادي.